انا je suis contre تزوج طفله صغيرة parce que صغيرة مازالها déjà في l'âge اللي تلعب فيه، على ما تبنيش حياتها. تقرا اول حاجه، تقرا، دير l'avenir تاعها، تخدم، parce que دوكا باش تروحي تزوجيها هكاك برك شغل كل رميتيها، دوكا ما تعرفي المستقبل تاعها مع من طيح. وانا je préfère تكمل قرايتها، تخدم، ومن بعد الزواج هذا سهل، يجي مع الوقت، يجي ان شاء الله. بالك طيح مع انسان مؤمن يعرف قيمتها، pourquoi pas ما يبنيوش حياتهم. بصح باش ترميها هكاك برك هي صغيره، ما شغل ما يوفرهاش متطلبات العيش تاعها، فهمتيني؟ وهذا واش نقول. صح يعني بكري كانوا يقولوا الطفلة تتزوج بكري يسترها راجلها، بصح je suis contre، انا ضد. بكري، شوفي، بكري كانت الطفلة مسؤوله، ولاتها شغل عقل تاعها كبر، فهمتيني؟ وبكري كانت صبوره المراة، تصبر، تحمل مع الراجل، تبني حياة مع الراجل وكاع. mais بصح دوكا لا لا، je suis contre parce que علاه؟ دوكا باش يوفرها المتطلبات اللي حبتها بالك ما يقدرش هكا اولتها، ثانيتها تقول لك ما نسكنش مع العجوزة هكذا ولا لا لا. ايه، il vaut mieux تكبر في عقلها، يبنوا دار ولا لا لا. يعني تقدر يعني تطيح مع راجل اللي كفؤ كما نقولوا. بصح je préfère، انا وحده من الناس، بناتي يتزوجوا كي يكبروا.